اللهم اصرف عنا الوباء وجنبنا الداء وقنا من البلاء يا سامع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية برحمتك يا أرحم الراحمين يا من لا تضيع عنده الودائع. نستودعك ديننا وإيماننا وصحتنا وعافيتنا وذرياتنا ووالدينا وأزواجنا وأحبابنا وقادتنا وولاة أمورنا وأمننا وبلادنا وبلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين.